أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة أخرى مرحبا بكم في قناتكم المفضلة الماط سهل مهل. درس جديد كيخص المصطلحات في الرياضيات باللغة الفرنسية. لماذا اللغة الفرنسية؟ لأننا ببساطة نتكلم عن المستوى الأولى إعدادي خيار دولي. علاش اختارينا أو ارتأينا باش نديرو هذا الدرس خاص بالمصطلحات؟ لأن الأغلبية ديال التلاميذ يعني تخصص اللي هو جديد عليهم ما عندهمش فكرة على المصطلحات ديال الرياضيات بالفرنسية. إذا هذه هي المناسبة باش إن شاء الله نطرقوا بهذه المصطلحات باللغة الفرنسية، عاد باش ندوزو الدرس باللغة الفرنسية أو التمارين باللغة الفرنسية. لأنه المشكل فين كاين بالنسبة للتلميذ؟ عنده مشكل فقط في الفهم ديال السؤال، ليس في الإجابة ولكن في الفهم ديال السؤال. لماذا؟ لأن الرياضيات ما غيتغيرش، اللي غيتغير هو فقط المصطلحات. كان كيقرا بالعربية غيولي يقرا بالفرنسية. إذا نطرقوا لهذه الكلمات هذو. يعني المجموعة الأولى كاين فيها 1 2 3 4 5 خمسة ديال الكلمات باللغة الفرنسية، نشوفوهم بالعربية شنو هما، وندوزو للمجموعة الثانية والثالثة والرابعة وهكذا دواليك. إذا المجموعة الأولى كاين فيها كلمة أوبيراسيون. ملي كنقولو أوبيراسيون كنقولو عملية. وملي كنسمعوا لي زوبيراسيون يعني هنايا كنديرو لي زوبيراسيون كنزيدو واحد اس هنايا، يعني العمليات. لي زوبيراسيون العمليات، عملية اوبيراسيون. هذه أول كلمة. ثاني كلمة هي لاديسيون. ملي كنسمع لاديسيون كنتكلمو هنا على الجمع. لاديسيون. لا سوستراكسيون كنتكلمو هنايا على الطرح. سبق لي شرحت لهذا الشيء في الدرس الاولاني، ولكن ما فيها باس نهضروا على المجموعه الاولى في المصطلحات باللغه الفرنسيه. لا سوستراكسيون الطرح. لا ملتيبليكاسيون اللي هي الجداء او الضرب. الجداء او الضرب. لا ديفيزيون اللي هي القسمه. القسمه. Donc, كيف l'opération عملية، l'addition الجمع، la soustraction الطرح، la multiplication الجداء، la division القسمة. ندوزو للمجموعة الثانية اللي هي كتبدا بالكلمة ديال بلوس. دونك بلوس عندنا علاقة باش بالاديسيون الجمع. بلوس هي زائد. On dit 3 plus 5. 3 plus 5 3 زائد 5. موان اللي هي ناقص. ناقص. دونك كلمة موان كتسمعها ملي كنهضرو على لا سوستراكسيون اللي هي الطرح. 5 موان 2. 5 موان 2 5 ناقص 2. فوا. Donc, كلمة fois عندها علاقة بلا multiplication. On dit fois ou bien multiplié par. fois هي ضرب أو جداء. جداء ولا ضرب. 5 fois 3 أو 5 في 3 أو ضرب 3 أو جداء 3. Donc la multiplication اللي هي الجداء. divisé par مقسوم على. مقسوم على. 6 divisé par 3. 6 divisé par 3. Donc هنا كنهضروا على la division اللي هي عملية القسمة. est égal à. est égal à يساوي. est égal à يساوي. donc كنقولوا 3 plus 5 est égal à 8. 6 moins 3 est égal à 3. 3 fois 6 est égal à 18. 6 divisé par 2 est égal à 3. Donc, كنسمعو كلمة est égal à. Donc, est égal à. Plus, moins, fois, divisé par est égal à. إذا المجموعة الثالثة كتبدا بكلمة لي زونيتي. لي زونيتي اللي هي الوحدات.
ثم لي ديزين اللي هي العشرات، لي سونتين المئات، لي ميليي هي الآلاف. ثم عندنا هذه الكلمة ديال الشيفر اللي هي رقم. دونك علاش انا خليته هو الاخراني؟ باش هو منين غنبداو كنقولوا رقم الوحدات، رقم العشرات، رقم المئات، رقم الالاف. اذا رقم الوحدات هي شيفر دي زونيتي، رقم العشرات شيفر دي ديزين، رقم المئات شيفر دي سونتين، رقم الالاف شيفر دي ميليي، رقم الملايين كنقولوا شيفر دي مليون. دونك لي زونيتي وحدات، ديزين، عشرات، سونتين، مئات، ميليي، آلاف. شيفر هو رقم. ندوزو للمجموعة الرابعة. لو سيني الرمز est égal à يساوي، est égal à يساوي أو تساوي، est supérieur à أكبر من، يساوي est supérieur à أكبر من، أكبر من، أكبر من، est supérieur à أكبر من، est inférieur à ou bien est inférieur à أصغر من، أصغر من، أصغر من، est inférieur à. compris entre محصور بين، محصور بين، محصور بين أصغر من أكبر من. classement progressif، classement progressif، ترتيب تزايدي، ترتيب تزايدي، ترتيب تزايدي أو bien تصاعدي. كنقولو بروغريسيف، لا بروغريسيفيتي وهي التصاعدية أو لا تزايدية. كلاسمون ديغريسيف هي ترتيب تناقصي، العكس ديال التزايدي ترتيب تناقصي، ضد ديالها تناقصي. ملي كنهضرو على التزايدي يعني من الصغير للكبير، تناقصي من الكبير للصغير. كلاسمون اللي هو ترتيب بروغريسيف تزايدي، كلاسمون ديغريسيف اللي هو تناقصي. إذا هنا لو سين هو الرمز، est égal à يساوي، est supérieur à أكبر من، est inférieur à أصغر من، compris entre محصور بين، كلاسمون بروغريسيف ترتيب تزايدي، كلاسمون ديغريسيف ترتيب تناقصي. كاين بعض المرات كنلقاو أصغر من أو يساوي، أصغر من أو يساوي، أصغر واخا إيكال أ، هذا هو الرمز ديالها للسين، وهذا إي سوبيريور أ، وهذا أكبر من، إي سوبيريور أ، هذا كنقولو أكبر قطعا. إي انفيريور أ، هذا هو الرمز. إذا هنا ملي كنجمعو ما بين هادو بجوج، أكبر من أو يساوي، دونك هنا غادي يكون الرمز بهذا الشكل هذا، أكبر من أو يساوي. ملي كنقولو أصغر من أو يساوي غيكون الرمز باش بهذا الشكل هذا، أصغر من أو يساوي. إذا في هذه الحالة كنقولو إيكال أ، إي سوبيريور أو إيكال أكبر من أو يساوي، انفيريور أو إيكال أصغر من أو يساوي، محصور بين، كومبري أونتر، ترتيب تزايدي، كلاسمون بروغريسيف، ترتيب تناقصي، كلاسمون ديغريسيف.
أعزائي التلاميذ، نكتفي بهذا القدر من المصطلحات في الرياضيات باللغة الفرنسية الخاص بكم نتوما التلاميذ ديال السنة الأولى إعدادي خيار دولي. وإن شاء الله راه غادي نبداو نديرو دي زيكزارسيس دابليكاسيون، تمارين تطبيقية اللي فيها غادي تبقاو تستعملوا هاد المصطلحات اللي تطرقنا لهم. باقي عندنا الجزء الثاني، باقي عندنا الجزء الثالث اللي عنده علاقة بالجبر وبالهندسة، وكذلك في الدورة الأولى والدورة الثانية. دونك ما غيكونش عندكم تخوف ان شاء الله نهائيا فيما يخص الرياضيات باللغه الفرنسيه. كنتمنى هذه الحلقه هذه او هذا الفيديو هذا او هذا الدرس هذا يكون نال الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا منه بزاف. ما بقى لي الا نودعكم والى لقاء قريب بحول الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.